هستأذنك بس قبل ما نقول شوربة الطماطم هنقول نروح كده رحلة بسرعة لمصانع العربي ونشوف تقرير تورنيدو النهارده عن ايه. النهارده هناخدكم كده الرحلة بتاعتنا زي كل يوم ونشوف شاشة تورنيدو زي الشاشة اللي ورايا كده ازاي بيتم تصنيعها في مصانع تورنيدو في العربي. وتركزوا كويس قوي في كل الكلام اللي هنقوله عشان بعد ما ارجع هسألكوا سؤال واللي هيجاوب على السؤال ده ممكن يكسب شاشة تورنيدو. يلا بينا. صباح الخير. صباح الخير. ازيك يا باشمهندس احمد صلاح؟ عامل ايه؟ شريف. الحمد لله. الحمد لله. عايز اصنع معاك شاشة تورنيدو. تمام. فانا عارف ان اول حاجة بنبتدي بيها البوردة، والبوردة دي اهم حاجة في الشاشة. ايوه تمام. مظبوط؟ تمام. ايه بقى هو بيعمل ايه هنا؟ احنا هنا في المكان دوت بنجمع البوردات بتاعت التلفزيون. اوكي. البوردات بتاعت التلفزيون بتجمع على مرحلتين، مرحلة آلي عن طريق مكن ومرحلة ثانية يدوي. طب هنا هو بيطلعها من الكيس هو بيطلعها من الباكنج بتاعها ويحملها على مكنة اسمها اللودر. بعد كده المكنة دي بتخش على المكنة الثانية دي. دي بنسميها سكرين برينتر. دي بتطبع الازير على اللوحه، على النقط الصفراء. النقط الصفراء ديت بحط فيها ازير حسب اللوحه. خش بعد كده الفرن، نعمل لها ده فرن؟ ده فرن. كل ده فرن. يعمل ايه الفرن؟ الفرن ده هواء سخن علشان يعمل كيورنج للازير. هنا في المرحله ديت لو اللوحه مش فيها مشكله بتروح بترجع لورا. لو اللوحه سليمه بتمشي على طول. يلا بينا نروح الخط اليدوي نكمل. كده يا باشمهندس احمد احنا خلصنا تجميع البوردة الالكترونيه. ايوه الالي. في بقى تجميعها اذا كان فيها مكونات يدوي بالظبط بنركبها على خط التجميل اليدوي. كلهم اللي قاعدين كلهم بنات وسيدات؟ كلهم بنات. ده دليل على الدقه. هي عمليات التجميل ثبت ان احسن ناس فيها هم البنات. ايوه. بعد ما بركب المكونات واللوحه كده خلاص انتهت، خلصت المكونات اليدوي بخش على المكنه دي. المكنه دي بنسميها سبراي فلكسر، او اللي هي بترش الفلكس وساعد اللحام قبل حوض اللحام. وبعدين تدخل على حاجه اسمها اجيكات اختبار وشوف بقى اللوحه مظبوطه ولا مش مظبوطه. بس في النهايه بحطه هنا في المجازين دي. ده هي البورده الخاصه بشاشه تورنيدو. كده بقى دلوقتي ناقص لنا ايه في حاجات التلفزيون؟ هنروح بقى ان شاء الله على خط الليد بار. كده احنا شفنا مع بعض البوردة اللي موجودة جوه شاشة تورنيدو. هنشوف بقى دلوقتي مع بعض الشاشة الريد بار. الشاشة بتنور ازاي عشان نبقى شايفين الصورة. والاجهزة اللي هنشوفها دلوقتي، الخط الانتاج اللي هنشوفه دلوقتي ده الخط الوحيد الموجود في مصر. أيوة. مفيش اي مكان تاني في خط الانتاج ده غير شركة العربي اللي بتصنع لنا طبعا تورنيدو. شركة بدأنا وجبنا الخط ده. ده خط اللي هو بيجمع الليد بار بتاعت الاضاءة الخلفية بتاعت الشاشة. طيب انا كده معايا البوردة، هنشوف بقى الريد بار هتتصنع ازاي. هو ده الليد بار اهو كده. امسكه كده بس برضه نمسكه من الجنب بحرص. ده الليد بار عباره عن ايه؟ ده عباره عن 5 ليد بار اهمت. بعد ما بجمعهم للناس كده. ايوه اهي. لا ورينا وشها اهي. انا بجمع هنا ايه؟ بجمع هنا بجمع حاجه اسمها الليد. الليد لايت اللي هو بينور. خلاص. وفوقيه عدسه، دي الماونتر او المكنه اللي هتجمع لي العدسات. هنا بقى بدخلها على فرن الترا فايلوت. الترا فايلوت بالريز، بيشتغل بالريز. اوكي. يبقى اول مرحله شفناها كانت كده. بعد كده لما ركبنا عليها العدسات بقت كده. يبقى كده شفنا مع بعض مراحل تصنيع البوردة اللي موجودة جوه شاشات تورنيدو.